ستة الحاجات كنوعدك اذا درتيهم في مده شهرين هتكون انسان واحد اخر وجديد كليا. الفشلاء والمنتقدين، هذا الفيديو ماشي ديالك. وحتى اذا كنتي معصب وباغي فعلا انك تخطى دوك الصدمات اللي عندك في حياتك، غنوعدك هادشي اللي هدير هيعاونك بزاف. اول حاجه، ما تفوتش 20 دقيقة في النهار في السوشيال ميديا، حيت غادي يضيع لك بزاف ديال الوقت. ثاني حاجه، نبغيك تعلم شي مهارة او شي حرفه جديدة لمدة ساعة كل نهار. ثالث حاجه، كل نهار تريني على الاقل 45 دقيقة وحيد منك العكز. رابع حاجة هي تمارين التامل، مهمة بحال اليوغا. غمض عينيك وجلس في شي بلاصة مكالميه وترخى وخرج كاع الافكار السلبية اللي ما كتخليكش تركز. خامس حاجه، قرا او لا سمعت شي كتاب فيه افاده لك في المجال ديالك، نص ساعة في النهار على الاقل. خامس حاجة واللي هي مهمه، النعاس مهم. نبغيك تنعس على الاقل 7 السوايع، بشرط 12 الليل تكون في بلاصتك ونعستي. اذا درتي هذا الشيء اللي قلت لك، تاكد مليون في المية ان حياتك كتبدل.